السلام عليكم، كيف نتوما؟ كنتمنى تكونوا دائما بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا فيديو جديد ووصفه جديده. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد وصفه رائعه وفعاله كيف ما شفتوا في العنوان، الكحه اولا السعله كيف ما كنقولوا حنا في الشمال كنقولوا السعله، وفي المدن الاخرى كيقولوا لها الكحه او باللغه العربيه السعال. بمكون واحد موجود في كل بيت، ما كاينش شي دار اللي ما فيهاش هذا المكون هذا اللي هي البصله. وكيف ما كنعرفوا ان البصله غنيه بالفوائد، الفوائد ديالها لا تعد ولا تحصى، يعني ابار انها كتعالج كيف ما قلت لكم السعله اولا الكحه، فيها بزاف ديال الفوائد وغنيه حتى بالفيتامين، خصوصا فيتامين سي وبي 6 وبي 9، وكذلك فيها الالياف والبوتاسيوم. كتحمينا من بزاف ديال الامراض خصوصا سرطان المعده، يعني ماشي كتعالج هي سرطان المعده ولكن كتحمينا واحد النسبه من السرطان ديال المعده، وكذلك جرثومه ديال المعده حتى هي. وهاد الجرثومه ديال المعده كيعانيو منها بزاف ديال الناس، كاين اللي كتعطيه الاعراض وكاين اللي ما كتعطيهش الاعراض، كتكون عندها ديجا جرثومه المعده ولكن ما عرفاهاش. ممكن تعمل شي تحليله عاد تخرج لها، وكتقوي حتى العظام وكتحمينا من الهشاشه ديال العظام. واللي مهم ومهم بزاف خصوصا هذا الوقت ديال دابا انها كتقوي المناعه. وملي كنقولوا كتقوي المناعه كتقدر تحمينا بواحد النسبه من الامراض ديال الانفلونزا. فلهذا كنصحكم انكم تناولوا البصله، ماشي ضروري حتى نطيبوها، من احسن ناكلوها خضراء، يعني نوضعوها في لي صالات ديالنا. كثروا من الماكله ديال البصل خصوصا في هذا الوقت هذه. وهذه الوصفه اللي غادي نقدم لكم، هذه الوصفه هذه ماشي جديده، راه قديمه، انا كنت كنعرفها شحال هذه، غير ما طاحتليش على بالي انني نسجلها فيديو. وخصوصا هاد الايامات هذه كلشي كنسمعوا كيسعلوا هذه، قلت علي مالا الوصفه ديال الام ديالي هذه هي تعلمتها من عند اسبانيول ملي كانت هي في الداخلي، وكانت في الداخلي مع اسبانيول، وهما اللي كانوا كيستعملوا هذه الوصفه هذه ملي كانوا كيمرطوا داكشي، كانوا كيعدلوا لهم كيف ما كنقولوا حنا خرابي بالشماليه، خرابي ديال البصله خاصه بالسعله. باش ما نطولش عليكم خليكم معايا تشوفوا طريقه تحضير السيرو ديال البصله الخاص بالكحه او السعله او السعال. بسم الله على بركه الله. غادي ناخذوا واحد البصيله تكون غير صغيره، ماشي ضروري تكون كبيره حيت ما غاديش نحتفظوا بها بزاف في الثلاجه، غير يومين الماكسيموم. وغادي نقشروا البصله ديالنا، وغادي نغسلوها من طبيعه الحال. وغادي ناخذوا الغراف اللي غادي نطحنا فيه، الا ما عندكمش خذوا غير الحكاكه العاديه. وضروري ما تكون البصله حمراء، باش البصله حمراء كتكون فيها الفوائد كثار من البصله البيضاء. وغادي نقطعوها طريفات باش تسهل علينا دغيا في الطحين ديالها. وغادي نطحنوها، ما غادي نضيف عليها لا ماء لا والو. كيف ما كنعرفوا ان البصل كيحتوي على نسبه ديال 89% ديال الماء، يعني ما غاديش نحتاجوا الماء، هي بوحدها غادي تطلق لنا الماء ديالها. وغادي ناخذوا واحد الزلافه صغيره وناخذوا غير الصفاي اولا الا عندكم شي زيف حياتي، المهم يكون نظيف. وغادي نصفيوها غير في الصفاي، انا غادي نصفيها غير في الصفاي. شو تبارك الله غير كنزلها، شو والماء كيهود. علاش قلت لكم تاخذوا غير بصيله صغيره؟ حيت ما بغيناش الكميه بزاف تبقى لنا في الثلاجه، غير يومين تبارك الله. كما كنعرفوا ان الحاجه ملي كتكون طبيعيه، سمحوا لي طاحت لي ماشي مشكل، غادي نعاود. الحاجه اللي كتكون طبيعيه ما كتكونش فيها مواد حافظه، يعني ما غاديش تصبر لنا بزاف الثلاجه، من احسن ما نفوتوش يومين. داكشي علاش قلت لكم ناخذوا غير البصيله الصغيره باش ما يكونش الضياع. كيف ما شفتوا ها الماء كيهود تبارك الله. سمحوا لنا على هذا الازعاج هذا،
كاين الاشغال حدايا. شوف تبارك الله شحال ديال الماء. من بعد كتاخذوا واحد القريعه الزاج تكون منظفه، وغادي نوضعوا داك الماء ديال البصله، وغادي نضيفوا عليه هنايا واحد شويه ديال العسل غير باش نحليوها. بحال دابا الناس الكبارين الا بغاو يشربوها بلا عسل ماشي مشكل، كتكون من احسن. سينو بحال دابا الدراري الصغار من ضروري نزيدوا لها شويه ديال العسل اولا السكر. انا كنفضل العسل، غير كاين بحال دابا انا بنتي ما كتبغيش تشرب لي شي حاجه اللي كنضيف عليها العسل، داك المذاق ديال العسل ما كتبغيهش، كنضطر انني نضيف شويه ديال السكر، واخا السكر ماشي صحي ولكن ما عندي ما نعمل، غير باش تشرب لي العسل، غير باش تشرب لي ديك البصله. غادي نضيف هنايا شويه ديال العسل وغادي نخلطها مزيان. ما كنعرفوا ان البصله قصحه صعيب باش تشربها، مجهده بزاف حاره. غادي نضيفوا لها العسل، منه العسل غني بالفوائد حتى هو، وفي نفس الوقت باش تحلي لنا داك البصله ما تبقاش مره ما تبقاش حاره. ما شفتوا وغادي نشدوا عليها وغادي نحتفظوا بها في الثلاجه. كيف ما قلت لكم تحتفظوا به في الثلاجه، من احسن ما تعدلوش يعني كونتيتي كبيره، غير شويش باش دوز لكم غير واحد اليومين. وطريقه الاستعمال ديالو غادي تاخذوا واحد ملعقه صغيره في الصباح وفي نص النهار وفي العشيه مره، يعني 3 المرات في النهار. وكيف ما شفتوا ما كتاخذش الوقت بزاف، يعني ما تاخذلكش حتى 2 دقائق من وقتك باش تعدل السيرو ديال الكحه في البيت ديالك بوصفه طبيعيه 100%. وهاد الوصفه هذه كتصلح للدراري الصغار وحتى الناس الكبارين، يعني كلشي ممكن يستعمل هاد الوصفه هذه. وبالشفاء للجميع. كنتمنى هذا الفيديو وهاد الوصفه هذه تنال الاعجاب ديالكم، وشكرا للمتابعه ديالكم. الى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله. باي باي.